قصة جميلة فيها عبرة وحكمة. فتاة عزباء تنام في بيت شاب يبلغ من العمر 20 عاما في غرفة واحدة ليلة كاملة. فتح لها الباب وقال في دهشة: من أنت؟ قالت: أنا طالبة أتيت من المدرسة وتركونني وحدي ولا أعرف طريق العودة. فقال لها: أنت في منطقة مهجورة، فالقرية التي تريديها في الناحية الجنوبية، وأنت في الناحية الشمالية، وهنا لا يسكن أحد. فطلب منها أن تدخل وتقضي الليلة بغرفته حتى حلول الصباح ليتمكن من وسيلة تنقلها إلى مدينتها. فطلب منها أن تنام على السرير وهو سينام على الأرض. في طرف الغرفة علق حبل يفصل بينها وبين باقي الغرفة، فاستلقت الفتاة وهي خائفة وغطت نفسها حتى لا يظهر منها أي شيء غير عينيها، وأخذت تراقب الشاب جالسا في طرف الغرفة بيده كتاب وفجاه. أغلق الكتاب وأخذ ينظر إلى الشمعة المقبلة له. بعدها وضع صبعه الكبير على الشمعة لمدة 5 دقائق حتى حرقه، وكان يفعل ذلك في كل أصابعه. والفتاة تراقبه وهي تبكي بصمت خوفا من أن يكون جنيا وهو يمارس أحد الطقوس الشيطانية. لم ينم أحد منهم، وفي الصباح قام بتوصيلها إلى منزلها وحكت قصتها لوالديها مع الشاب، ولكن الأب لم يصدق القصة، خصوصا أن البنت مرضت من شدة الخوف الذي عاشت فيه. ذهب الأب في اليوم التالي إلى الشاب على أنه عابر سبيل، وطلب منه أن يدله على الطريق. فشاهد الأب يد الشاب وهما محروقتان، فسأله عن سبب الحريق. فقال له الشاب: لقد أتت إلي فتاة جميلة الأمس ونامت عندي، وكان الشيطان يوسوس لي، وكنت عندما يشتد بي الوسواس كنت أقوم بحرق أحد أصابعي لكي أتذكر نار الآخرة، ولتحترق شهوة الشيطان مع أصابعي قبل أن يوسوس إبليس لي. وكان التفكير في الاعتداء على الفتاة يؤلمني أكثر من حرق أصابعي. أعجب والد الفتاة بالشاب ودعاه إلى منزله، وقرر أن يزوج ابنته بدون أن يعلم الشاب بأن تلك الفتاة هي نفسها الجميلة التائهة. فبدل أن يفوز بها ليلة واحدة بالحرام، فاز بها طول العمر بالحلال. فمن ترك شيئا عوضه الله خيرا منه.